مرحبا بكم في بودكاست بريبا تولكس، بودكاست ديال جمعية قدماء الأقسام التحضيرية مدينة طنجة الومني سي بي جي او طنجة. في هذا البودكاست كنستقبلوا ضيوف اللي الاغلبيه ديالهم دازوا من لي كلاس بريباراتوار باش يعاودوا لنا على التجربه ديالهم وباش يشاركوا معنا القصه النجاح ديالهم بالمزيانه والخايبه، وباش يعطيو سورتو نصائح للناس اللي مهتمه بالاقسام التحضيريه اولا بليكول واليونيفرسيتي اللي داروا من بعد، ولا يهضروا لهم على المجال العمل ديالهم. اغلبيه الحوارات كتكون مقسمه لثلاثه الاجزاء. كنبداو في الاول نهضروا على الاقسام التحضيريه، موراها كندوزوا ليكول ولا فورماسيون اللي داروا، وموراها كنهضروا على الخدمه ديالهم. المستمع يقدر يمشي نيشان الفقره اللي كتهمو بلا ما يسمع البودكاست كامل. خليكم معنا. اذا نبداو الحلقه الجديده ديالنا ديال البودكاست. معنا في هذه الحلقه اسماعيل بن عمر. مرحبا بك معنا اسماعيل. الله يبارك فيك. شكرا. اذا قدرتي تعرفنا براسك بعدا في الاول بعجاله قبل ما ندوزو للاسئله. الو انا اسماعيل بن عمر. انا حاليا خدام داتا ساينتيست في واحد البنك دانفستيسمون اسمها ناتيكسيس تبع للجروب بي سي او. انا درت المهم سيونس مات بريبا، موراها ليكول لينسياس في المغرب، موراها طلعت ماستر سبيسياليزي هنا في فرنسا ودابا انت خدام في فرنسا. داكوغ. المهم كيف ما كتجري العاده في البودكاست ديالنا كنرجع مع الضيوف ديالنا زعما من الباك ديالهم غالبا في اغلب الاوقات. ديكم السؤال اللي بغيت نسولك هو في الباك ديالك نقولوا واش كانت عندك واحد ليدي واضحه على شنو هي البريبا؟ فوقاش عرفتي كاين البريبا؟ انا البريبا ما كنتش كنعرفها، كنت عرفتها تن السيزيام. انا قبل نقولوا السانكيام ولا السيزيام كانت كتبان لي غير الضبابه مورا البكالوريا، كنتش كنعرف بالضبط شنو كاين. دونك في الاخر السيزيام بديت كنعرف بان كاينه بريبا. تانتريسيت شويه، مشيت كنشوف لي زادمي من المدرسه ديالنا. كنت كنقرا في الشريف الادريسي مدرسه في تطوان، وكان في العام السيزيام ديالي كانوا تقبلوا 3 في الليست دي زادمين وصافي. ديك الساعه بديت كنت انتريسا انا البريبا. كانت عندي لوبسيون ديال الميديسين دائما. كنت كتفكر بين البريبا والميديسين بالضبط. كنت بغيت نخلي لي دو اوبسيون عليها بغيت سيونس مات وعليها ما بدلتيش الليسي مع قلتي زعما عرفتي ان الليسي غالبا كيمشيو من نوعيه 3. واش كان مثلا شي ليسي اخر معروف كيمشيو منه بزاف وما كانش فيه مثلا سيونس مات كاين دي ليسي بحال مثلا الحسن الثاني ولا لي زامي دو سيونس، هادو كانوا كيمشيو منه بزاف. داكور. في العام اللي كنت شفت كانوا مشاو 11 وقيله ولا 12 لي زادمين الحسن الثاني وشي عاود نفس العدد من لي زادمين. الوغ حنا كانوا غير 3. كنت كنفكر يمكن هاد السيونس مات كانت عقبه، ولكن ما بغيتش قلت عندهم في اوبسيون الميديسين عندهم لا بالضبط مفتوحه طرقا لجوج. موراها قلتي انتغريتي بريبا. واش انتغريتيها زعما في الليست برينسيبال ولا كنت في الليست برينسيبال؟ وداك لو فيت انك كتطلع في الليست برينسيبال بحال اللي كترتاح، حيت الليست برينسيبال كتبان في الاول كتبان قبل لي كونكور. دونك كنمشي باسي في لي كونكور هيدا كدور. انا الميديسين جبتها ما موجود لا والو. داكور. وبقات لي لوبسيون عندك واحد حاجه مضمونه. واحد الحاجه اللي باغيها اون بليس ديك الساعات انت كنتي باغيها في داك الساعات زعما ماشي بريبا ما كنتيش باغي. لا كانت في البكالوريا، كانت في الاخر البكالوريا كانت هي بروميير شوا ديالي. داكور. المهم وديك نقولوا المومون الاول ديال بريبا ديك باش دخلتي في بريبا كي جاوك الاجواء؟ شنو اللي نقولوا الحاجات اللي جاوك مبدلين بزاف بارابور للباك؟ واش من ناحيه القرايه ولا من ناحيه في سوسيال؟ من ناحيه بجوج، من ناحيه ديال القرايه وفيزيو كنظن بجوج بهم عوامل مهمين. الوغ ديجا في الاول كتعيش مع الدراري مع لي كامارات ديالك، ماشي بحال اللي كنتي قبل كتشوفهم غير في المدرسه 8 ساعات ولا 6 ساعات وكترجع. دابا كتعيشوا مع بعضكم المهم هذوك لي كوشومون ديالك كتكون قريب ليهم، وحتى التونوبيوس كتكون غير دي جون، ما كاينش الناس كبارين. وهادشي كيأثر كيبدل لك، فهمتي، كيبدل المنظور ديالك كامل. شي حاجه اللي عجباتك طبعا واحد الاكسبيريونس عشتيها مزيونه سورتو سوسيالمون زعما في هذه القضيه ديال الشباب مجموعين مع بعضياتهم. بيان سور انا كنظن بان هذه حاجه اللي كلشي خصو يجربها او موان اون فوا في حياته. كاين اللي ما تاحتلهمش الفرصه انهم يخرجوا من الدار ويمشيو مثلا يعيشوا في الداخليه ولا
كنظن الانسان يقدر يعملها داكور. لا اكسبيريونس مزيان. و بارابور من القرايه زعما شنو تبدل لك بارابور الريتم ديال الخدمه؟ واش شي حاجه جاتك في الاول صادمه؟ واش طبعا بريبارا صادمه. مشكل الصدمه ما كتفطرش بها مع الدخله. كتعطر شويه، عندك بحال واحد الفاك من شويه كتكبر وانت باقي ما جايش اخبار. داكور. وصافي في الايام الاولى كتدخل بداك الاسبري ديال الباك، فهمتي، كتقول كنخدم شويه وكيجيب الله 18 19 ديالك. هادشي ماشي صحيح مره. كيتبدل كتصدم في اول نقطه ديالك. سورتو كيسبق واقيلا الماط ولا الفيزيك. المهم هاد جوج واحد فيهم كيسبق الامتحان، كيسبق كري. اول مره كتعيش تحت المعدل ياك؟ لا انا اول مره عقل كنت جبت 14، ولكن 14 علاش 14 اللي شيت 42. وفي ديك الساعه تصدمت، عرفتي، وقعت لي واحد الصدمه. قلت واش فهمت ديك الساعه كتسائل واش انا موطعي هنايا، واش كتوقع شنو عملتي باش نقولوا تغلب على هاد الصدمه هذه؟ واش بدل كان تما ديك الساعه قررتي فيقتي غنبدل الميثود ديال الخدمه ديالي باش لا هي الحاجه اللي كتعاون، المهم الحاجه اللي كتعاون بزاف هي ملي كتشوف الناس اللي معاك شحال جابوا كتجبر راسك. انت في لا موين زعما كلشي حتى هو النورمال. كاين غير كيلكوز اكسبسيون اللي ايوا خصك ما تهبطش غير ديك 3 2 6 هذوك بزاف، فهمتي، ودا بقيتي غير في ديك. واصلا كتجبر واحد زعما من بعد نهضروا عليها، ولكن زعما كتجبر في ديستريبيوسيون ديال لي نوت. كتجبر لي كا اتيبيك بحال ديستريبيوسيون نورمال، فهمتي، كلشي مجموع في الوسط. المهم هذا اللونغاج شويه ستاتيستيك، ولكن كلشي مجموع زعما تقريبا نقولوا واحد 60% 70% التلاميذ مجموعين في واحد في الوسط، وعندك دي بيك في القاع. داكور. و ايه وكونكريتمون هذا عاوتاني واحد السؤال كنطرحوه بزاف على الضيوف ديالنا. وكونكريتمون زعما شنو هو الريتم اللي كنتي كتخدم به في البريبا؟ يعني نقولوا في بروميير اني و دوزيام اني، كيفاش ايفولوي هذاك الشيء؟ كيفاش كنتي كتخدم؟ طريقه الخدمه ديالك؟ الوغ بروميير اني كنت صراحه بعد التريمستر الاول كنت ثقيل، فهمتي، كنت باقي بالريتم ديال الباك وباقي مستانس على الباك. ومع الوقت كنقول لا خصني نزيد نخدم. والمشكل لان ديك الفكره ديالي اني خصني نزيد نخدم ما كنطبقاش. دونك كنبقى مزير حتى ملي كيجيو لي دوفوار ليبر ولا لي دوفوار دي ام، هادو كتكون اوبليجي انك تمشي تخدم. والمشكل اللي كان كيوقع لي بعدا بيرسونيلمون هو انني ما كنتش كان دائما في الكور فايتني. دونك ملي كنكون في الكور مع الريتم ديال انك تكتب بالزربه كتجبر راسك يا اما خصك تكتب يا اما خصك تفهم. وانا كنت دائما كنقول نكتب ومن بعد نفهم. هذا واحد المشكل كبير، حيت في الاخير كنصدق ما كاتب ما فاهم. حيت ساعه كيكونوا كيزربوا كتصدق نقولوا ديك الوقت اللي مشيتي للقسم غير ضيعتيه نوعا ما. بالضبط ديك الوقت القسم تقريبا غير ضاع. وي صراحه هذا كاين هذا المشكل هذا. و ايه ابخي الدوزيام اني كيفاش ايفولوي هذاك الشيء؟ زعما قلتي في التريمستر الاول كنتي كنت ناعس. المهم التريمستر الثاني حاولت نبدل، ولكن ديك الريتم بقى دائما عالي عليا. ولكن المهم انا باش كتجبر واحد الزون كونفور صراحه ما خصكش تبقى فيها، ولكن واحد الزون كونفور انك تجبر راسك في الميليو، فهمتي، كتجبر راسك في الوسط بنادم، فهمتي، ما كتقولش بانني خصني نزيد نطلع. اصلا بروميير اني كتقول ما عنده ما عندكش زعما ما دربحش منها، فهمتي، صافي ما تسقطش. بالضبط كتقول بروميير اني انا في الوسط مزيان، كتدخل في واحد الزون كونفور. صراحه هي ماشي مزيانه، حيت داك لي كور راه دوز فيهم لي كونكور. دونك داك لي كور ملي ما كتبعش معاهم ولا ملي كتهمل شي حاجه راه من بعد غادي ترجع لهم دوزيام اني غادي ترجع لهم وغتجبر راسك ناقص فيهم وتضيع فيهم الوقت ديك الساعه اللي ما يكونش له عندك الوقت بزاف. وسؤال اخر يمكن قلتيها غير والنيفو ديالك في البريمير اني والدوزيام اني زعما فين كنتي كتكلاسا بارابور نقولوا او موين؟ طبعا كل ماتيير وكيفاش كيفاش كتيفالوي راسك بارابور للدراري؟ المهم نقولوا في بروميير اني نقول لك او موين هيدا حنا كنا 25 بينا في القسم ولا 24. انا كنقول كنتكلاسا ديك ما بين 12 و 15 في هاد الجوايه. و ابخي قلتي لي انتغريتي لانسياس اللي معروفه بالانفورماتيك. وانا السؤال زعما واش هذا لو شوا هذا كان بيان ريفليشي ولا غير شي حاجه حيت يمكن الكلاسمون ديالك اللي تكلاسيتي كيخاول لك تجيب هذه المدرسه هذه اللي هي كيختاروها الناس بزاف؟ زعما واش دائما خصك لانفو فوقاش مثلا بديتي كتانتريسا لانفورماتيك؟
انا الصراحه الانفورماتيك كانت من دائما كتعجبني فهمتي. الانفورماتيك كنت في القسم في التصاصح الثالث اعدادي، كنت في ديك ستار تايمز. كنت ديت لي كور بروغراماسيون اللي كان بروغرامي شي حاجه بساطين، واخا شي حاجه كالكولاتريس شي حاجه بسيطه هذا، ولكن ديكشي كان كيعجبني وبقيت مسويفي ديكشي غير كاباسيون صافي. وملي جبرت بانك يمكن لك تمشي تقرا تكمل القرايه فيها، كانت هي بروميير شوا ديالي. مثلا ليسياس كانت هي الاوليه اللي كنت عامله في بالي، هادشي مورا ما دخلت للبريبا، حيت قبل البريبا ما كنتش عارف لي زيكول اللي كاينين. دونك انا كنت عملت البريبا باش نكون انجينيور، ماشي انجينيور انفورماتيك. بالضبط، ما كنتش عارف بان يمكن كاين هاد البيست هذا. مي هاد الحاجه نقولوا مني عرفتي كي كاين هاد البيست، نقولوا اناليزيتي لي بوين فور ديالك وعرفتيهم مزيان وقررتي شنو غتخسر. هيدا كان زعما التفكير عندك. ما كرهتش. المهم هذا كنظن الحلم اي واحد هو انك تخدم ولا تقرا الحاجه اللي كتعجبك. فهمتي الحاجه اللي حتى يكون تستمتع، فهمتي، منك كتقرا منك كتستمتع. حيت غالبا الحاجه اللي ما كتكون مفروضه عليك كتبقى غير تعطل بعد منها، تنفر منها، تضيع الوقت. ولكن اذا كنت عملتي شي حاجه اللي كتعجبك غتمشي فيها. هاد الحاجه وي وسؤال دابا هنايا باش نكملوا زعما في نفس السياق. دابا مثلا اون فوا عرفتي مثلا كاين هاد انجينيور انفورماتيك، عرفتي كان عندك مع لانفو، كان ديك الساعات كنتي ديجا انتغريتي لي كلاس بريباراتوار. واش ما كانش شي فوا نقولوا وحده اخرى من غير لي كلاس بريباراتوار اللي تقدر تمشي فيها وكوميم تكون ان انجينيور انفورماتيك ويمكن ما عاد تقراش داك لي ماتيير اللي ما كنتيش حاملهم؟ ولا هي الصراحه هاد الريفليكسيون ديال انني نقرا لانفورماتيك، انا قلت لك ما كانتش جاتني قبل الباك. دونك تندخل نبريبا عاد عرفت بان كاينه هاد القضيه هادي. مي دابا زعما بهذا المنظور ديالي انني دوزت هادشي كامل نجاوبك على السؤال. كاين صراحه دي زوبسيون. مثلا الانسان يقدر يمشي يعمل لافاك، ولكن خاص فريمون يكون فهمتي باسيوني. زعما يقدر ما يجيبش البريبا، هي ما تكونش اسهل، ماشي بالضروره اسهل، تقدر تكون اسهل وتقدر تكون اسهل، ولكن راه خصك فريمون تكلاسا من بين الاوائل. خصك راه فريمون تجيب نوسيون في كل. يعني كانوا معكم ناس من لينسياس اللي مشاو من لافاك وانتغراو لينسياس؟ وشنو هما لي كونديسيون باش ينتغراو لينسياس؟ وشنو هي الكوطه مثلا نوعا ما؟ شحال كيدخلوا من بريبا وشحال كيدخلوا من المهم لينسياس في العام ديالي نهضر لك على البرومو ديالي كنا شي 200 و عرفت شحال بالضبط 220 في البرومو ولا 250. انا نقول لك بالضبط شحال كيدخلوا من لافاك كيدخلوا منا 17 وقيل 17 5 من الدوغ و12 من ليسونس. داكور يعني فريمون لا فريمون راه مزيره بزاف. هاد خمسه راه كيكونوا فهمتي من المغرب كامل، راه عندهم دي مونسيون اوائل المغرب، يعني فريمون كيكون عندهم نيفو مزيان زعما سورتو اذا قراو زعما هما شنو كيقراو سبيسيفيكمون. طبعا ما يكونوش كيقراو فحال لي كلاس بريباراتوار لي الكتريسيتي والترموديناميك وكل شيء كيقراو، حيت في كلاس بريبا كتقرا كلشي. ما كيقراوش كلشي، كيقراو شويه د الماتيماتيك ابليكي، كيقراو شويه د الانفورماتيك طبعا، حيت هي باش ما تجي. حيت نقولوا مثلا بان هذوك اللي كيجيو من ليسونس كيكونوا ديجا سوتناو البي اف او ديالهم، حيت في الليسونس عندهم بي اف او، كيكونوا سوتناو في ان بروجي د ديفلوبمون. دونك كيكونوا عندهم لي باز. انت ماجي بريبا مع اغلبيه ما كيكونوا عارفين والو على الديفلوبمون على الانفورماتيك. هو كيجي ديجا عنده واحد الباك جراوند اللي كبير بزاف، كيكون سابقك في الانفورماتيك، في الانفورماتيك. دونك قول مثلا السيمستر الاول كيكونوا هادو اللي ماجيين من لافا كيكونوا باينين، ولكن من بعد كلشي كيتغطى. داكور يعني كتقدر واخا ما عندكش داك الباجاج اللي خداوه هما كتقدر زعما تلحق عليهم زعما نقولوا بحال هكا. وعاد انا المهم كنظن زعما الناس اللي بريبا اصلا بريبا من بين الحاجات اللي كتعلمك هي انك تادابط، لكل اي حاجه واخا ما كتعرفهاش تقدر دغيا تغطي ديكالاج. داكور ومثلا اذا سولتك شنو هما لي زافونتاج و لي انكونفينيون ديال كل فورماسيون. مثلا لا رجعت خيرتك ياك عندك هاد لا فوا عرفتيها ياك، نقولوا انت كنتي باسيوني نوعا ما وكنتي مثلا بوتونسيالمون تقدر تعملها وتصافي في نفس الحاجه من غير كيسيون ديال البريبا ديال انها ديفلوباتك. واش ما كاينش شي حاجات اخرين كتكون زايد عليهم على الناس اللي مشاو في الفوا د لافاك؟ ما عرفتش انا كنتخيل الماط مثلا واش كيكون الميم نيفو د الماط سورتو كان كاين كعرف الماط. المهم الماط ماشي نفس النيفو. كاين ناس البريبا طبعا كيكون عندهم افونتاج كبير، غير شندي على حسب انت فين باغي تمشي في ليكول دانجينيور. كاين دي فوا اللي ما يحتاجوش الماط بصح
دونك مثلا نهضر من بوين فيو ديالي داتا ساينتيست راه المات شي حاجه اللي اسونسيال باش تفهم تقدر تبقى تابليكي ولكن عمرك ما توصل لنيفو انك تفهم داكشي زعما كيفاش ومزيان اللي جبتي هاد لي فيليير دابا ما كرهتش زعما ندوزو الفورماسيون ديال الانسياس هضرنا شويه على هاد لا فورماسيون شنو كتقراو في بروميير اني كيفاش عامل السيستم ديال القرايه وي ديجا ما عرفتش واش الناس عارفين اني جامعت من برومو انا برومو الباك 2000 و 2012 بريبا دوز سي 2014 وتخرجت من سي اس 2017 داكور دونك انا العام الاول ديالي في السياس كانت وقعت واحد الريفورم ديال السيستم دابا واقيلا باقي نفس الشيء بروميير اني ترون كومون و لي دو دارنيير اني كيكونوا سبيسياليتي وفي بروميير اني ترون كومون زعما شنو كتقراو بالضبط زعما في ترون كومون كنقراو كل شويه د لي باز د كل فيليير وشنو هما هاد لي فيليير السميات شنو هما انا نحاول نتذكرهم هما كانوا كاينين 5 كنظن زادوا 6 المهم كاينه جيني لوجيسيال هذا الديفلوبمون بيغ ايفور المهم نقولوا انه الديفلوبمون غالبا ما الديفلوبمون كاين بيزنس انتليجنس هذا شويه اناليز دوني ولكن اناليز دوني ستاتيك ماشي اناليز ديناميك دو دوني المهم كاين اللي ما يتفقش معايا في هذا الهضره كاين سيكوريتي سيستم انفورماسيون داكور كي هي سيبر سيكوريتي داكشي كاين لي سيستم امباركي سيستم امباركي هما مثلا نقولوا اقرب حاجه هي الروبو كيفاش ديفلوبي اون ماشين داكشي الاي او تي الهاردوير هي الانترنت اوف ثينكس هي لي زوبجي كونيكتي ياك بالضبط المهم تو سكي هاردوير فهمتي دونك كتخدم على لا ماشين دي روبو وكاينه الريزو كانت ريزو رجعوها انترنت ويب موبيل شي حاجه بحال هكا داكور دونك نورمالمون كاين 5 كنظن كاين 5 وفي ترون كومون مثلا نقولوا كنقراو شويه ديال الريزو كنقراو شويه كنا كنقراو شي مواد اللي ما بحال مثلا نقراو واحد الماده اسمها لاسومبلور كتقرا كيفاش تبروغرامي واحد البيسي المهم ماشي بيسي ولكن واحد البروسيسور ديال موتورولا قديم عندك 8 ديال لي كاز ديال لي زادريس ميموار وخصك تعمل بهم باش تعمل العمليات ديال الجمع والطرح داكشي فريمون با ليفل فهمتي داكشي لو ليفل فريمون كتوشي في الهاردوير تقريبا يعني كتبلاصي الفاريابل ديالك في واحد الكاز ديال الميموار داكشي مزيان صراحه مزيان واخا هو ما غتحتاجوش من بعد ولكن مزيان تكون عارفه وتعرف حتى كيعاونوك حتى تعرف هاد الديفلوبمون كامل منين جا منين بدينا بالضبط هذا المواد مهم الصراحه المهم اي واحد باغي يعمل لافورماتيك مهم تعرف تبقى واخا انت ما تخدمش في ديك الحاجه ولكن تعرفها سورتو انك انت كتبازا عليها وانت شمن فيليير كنتي اختارتي كنت عملت جيني لوجيسيال جيني لوجيسيال قلت لنا سي دو ديفلوبمون بيور ديفلوبمون هذه دوزيام اني ولا كاين تروازيام اني عاوتاني شي سبيسياليتي صافي كاين دي زوبسيون اوكي نورمالمون كاين دابا في كل عاوتاني في كل سبيسياليتي كاين دي زوبسيون اولا يمكن لك مثلا سبيسياليتي جيني لوجيسيال ابري تعمل شي اوبسيون ديال شي سبيسياليتي اخرى لا نورمالمون ملي كتدخل شي فيليير كتبقى كاين دي موبيليتي اونتر لي فيليير ولكن خاص يتعاملوا في الاول في لي 3 بروميير مون وماشي كلشي كيتاكسبت لي دوموند كان خاصك تجبر واحد الرومبلاسون ديالك خاصك المهم جيني لوجيسيال فوالا شنو كملتو في الديفلوبمون كان الديفلوبمون جيني لوجيسيال انتريسينا الباز دوني بدينا شويه بروميير اني ولكن قلنا مثلا قابلنا باز دوني مزيان قابلنا جميع لي تيب ديال باز دوني قرينا لي باراديغم ديال الديفلوبمون كتكون مستانس على انك ديفلوبي مثلا ليني باغ ليني كل ستار كي انتربريتا بي سي في شكل وكيعطيك كتبدا تتعلم حاجه جدادين فهمتي دي باراديغم جدادين ديال الديفلوبمون كتبدا تتعلم دي باترن دي كومون ديفلوبي المهم شي حاجات اللي كتزيد تعمق في الديفلوبمون داكور وهذا الاختيار هذا زعما واش كانت عندك فيزيون على مثلا كل واحد شنو كيخرج وشنو كيخدم وكانت عندك واحد الفيزيون كلير ولا عاوتاني حيتاش كيعجبك الديفلوبمون وقررتي تمشي فيها وهو الصراحه واش كان عاوتاني واش نفس اللوجيك ديال اناليز دو بوين فور دوكو غنختار هذا الفيليير ولا كان حتى واحد الاناليز دو مارشي نقولوا بحال هيدا كان شويه من جوج حيت المهم نقولوا مثلا حيت اصلا في الانسياس في البرومو ديالي ما هضرش على دابا كانوا نقولوا بي اي بزنس انتليجنس وجيني لوجيسيال كانوا هما اللي كيختاروا بزاف
ومهم نقول ما المهم ماشي نقولوا بانهم احسن من الاخرين ولكن هما اللي كيمشي لهم الناس بزاف ديكو كان عليهم المنافسه نقولوا كان لي شوا لي بروميير شوا دائما كيكونوا على هادوك وانا هاد الجوج هادو جوجهم كانوا عاجبيني المهم انا السيكوريتي الصراحه ما كنتش انتريسي ليها هاردوير وداك الشيء الروبوتيك ما كانش المهم كانش كيعجبني الغيزو كان كيجي اصلا الغيزو راه كنت كنعرف الدومين ساتوري سورتو في المغرب كنت عارف واحد الدومين اللي دازت داك البيريود ديال 2010 كلشي تامبوشاو بالالاف ما عرفتش عندي واحد الفكره على الغيزو ما عرفتش واش صحيحه مي كيبان لي اشاك فوا مثلا كتجي شي تكنولوجي جديده مثلا نقولوا 3 جي 4 جي 5 جي كيقوى عليها الدومون شويه كتولي تهبط بالضبط وهذه المهم هذه هي واحد القضيه ديال الادابتاسيون خاص حتى لي زانجينيور اللي تخرجوا دوزوا 3 سنين 4 سنين ملي تخرجوا واحد التكنولوجيا جديده خاصهم يمشيو يتفورماو فيها ومثلا انا في ليكول ديالي كانوا عندنا كانت فيليا غيزو كان المهم فيليا كان في المومون عاوتاني اللي تخرجنا فيه تقريبا الناس اللي عملوا غيزو كاملين مشاو قلبوها ديفلوبمون قلبوها يعني فريمون ما كانش واحد المارشي دو طرافاي ما كانوش دي زوفر في الغير قلالين فريمون كانوا قلالين ودابا عاوتاني عاد جي موجات 5 جي عاوتاني كنظن عاوتاني عيقوا عليهم الطلب و فوالا كنتي كانت واحد الكومبينيزون ديال لي دو كنتي يعني اناليزي حتى المارشي زعما كنتي كتبروجطا زعما شنو فين كيفاش كنتي كتقلب كيفاش شنو كنتي كتشوف زعما فين واش كنتي عارف لا فوا باغي نولي داتا ساينتيست بيج داتا كذا شي لا داتا ساينتيست انا نقول لك كيفاش اصلا جاتني هذه الفكره انا المهم ديجا ما بين جوج اناليز دوني كتعجبني المهم بي اي غير شني لي زوتي كانوا ثقالين فريمون ثقالين دي زوتي اوراكل لي زوتي اللي قدامين وكانوا خدمت على 2 بروجي ديال داتا وير هاوس وداك الشيء وكانوا ثقالين وما كانوش كيعجبوني ما كنتش كنحس براسي انني انا كنتعلم راه كنتعطل مع لوتي اكثر من كنتعلم ويمكن المشكل كان في الوتي اللي عندنا تما في السياس يقدر يكون ما عندوش الليسونس ديال لي زوتي مزيانين ولكن اون توكا هادشي راه اثر عليا في لو شوا وصافي ملي عملت جيني لوجيسيال كان عندنا واحد البروجي بروميير اني اسمه بي اف ا بروجي دو فان داني هذا البروجي هذا جينا مع واحد الاستاذ عطانا واحد السوجي اللي هو فريمون بارتيكولير ديك الساعه كان سوجي اونيك حتى واحد ما عطانا الماشين ليرنين بالتنسر فلو حنا في ديك الساعه انا ماشي نشرح لك حنا في ديك الساعه هادشي كان كيبان لنا بحال الخيال العلمي ديجا وقعنا التنسر فلو باش نوضح شنو هي التنسر فلو هي واحد الليبراري ديال جوجل نورمالمون قبل 2015 جو بونس من 2015 كانوا فهمتي الديفلوبمون ديال الانتيليجنس ارتيفيسيال كاملين كانوا اون انترن كانوا مخبعين مورا 2015 خرجوا داكشي اوبن سورس دونك اول ليبراري خرجوها هي تنسفلو وباقا دابا هي لا ليبراري هي اللي يوتيليزي بزاف تو سكي ديب ليرنين تو سكي ماشين ليرنين دونك كانت هاد الليبراري هي اللي بانت هي اللي كرياو السيت والكوميونيتي ديالها باقا المهم باقا صغيره ماشي بزاف ما كاينش الدوكيومونطاسيون بزاف كانت المهم هاي ديك الوقت وصافي حنا كنا كندخلوا كنشوفوا لي زيكزامبل ديال في السيت ديالهم كنقولوا شنو هادشي خايل مثلا ليكزامبل اللي خدمنا عليه حنايا ديتيكسيون ديماج كلاسيفيكاسيون دي زيماج فهمتي دونك مثلا عندك واحد هو السوجي ديالنا بالضبط شنو هو انك عندك بزاف تصاور لي كوندكتور دون دي زيتا ديفيرون فهمتي مثلا كيقول لك كوندكتور ملهي بالو ماشي مع ما سايكشي مزيان في يدو قهوه ولا في يدو التليفون مثلا هادو دي زيماج اللي خاص تعطيهم الالغوريثم هو يعرف يكلاسيفيهم افيك ان تو ريوسيت اللي هو يكون فايت واحد 90% مثلا هادشي راه في الاول راه فريمون كان كيبان لنا خيال علمي سيونس فيكسيون والله العظيم المهم كانت عندنا واحد 4 شهور ولا 3 شهور باش نفتشوا على هادشي افونسي ودي بوين دافونسمون تما فين بغيتي المهم هادي هي قول لي اللي اورينتاتني وفي 3 اني قلتي عندكم دي زوبسيون اللي هما 3 اني كاين 2 اوبسيون في العام الاخر اللي كنت انا كاين اوبسيون بيج داتا وكاين اوبسيون جيستيون بروجي شنو صار انت الوغ حنا العام ديالنا كانت انا قلت لك كانت الريفورم وقعت قبل منا كانوا عطونا لي زوبسيون مي في الاخر ديسيدو بان ما يكونش لوبسيون العام ديالنا برومو اللي مرات زعما تابليكات داكور دوكو كملتو كامل وموراها اون فوا ساليتي ليكول شنو عملتي الوغ ديجا قبل ما نسالي ليكول ديجا مورا هذاك البروجي كان بروميير اني ديال فيليا دونك كانت دوزيام اني هذا البروجي هذا بديت كنفكر زعما كيفاش يمكن لي ندوز لهذا الدومين هذا بديت كنشوف لي ميتي اللي عندهم علاقه بهذا الدومين ديال الانتيليجنس ارتيفيسيال كيفاش يمكن لي نوصل لهذا الماشين ليرنين
مع هو داك الاستاذ راه كان كيقول لنا هذا واحد ميتي دو فيتور فهمتي قالنا غير تقدروا تمشيو له وصافي وبديت كنفتش بديت كنشوف لي فورماسيون دونك ديجا حاولت في الدوزيام اني حاولت اورينتي ستاج شويه في هاد الديريكسيون داكور حيت بروميير اني عملت ستاج في الديفلوبمون جافا الدوزيام اني حاولت انه يكون عنده علاقه بالانتيليجنس ارتيفيسيال المهم ديك الساعه لي ستاج اللي في المغرب ما كانوش بزاف كاين داكشي مي جبرت كنت واحد الستاج ديال ريكونيسونس فوكال بالدارجه ديال لا ان ار تي وصافي كنت عملت واخا شهرين ولكن ديجا غادي يكون عندك السي في راه فريمون ان بليس داكور وصافي في العام ديالي الاخري بديت كانت اورينتال بي اف او ماشين ليرنين وكنظن هذا الستاج هذا عاونك باش تلقى بان بي اف او عاوتاني في ماشين ليرنين ما عرفتش واش ديك الساعات مع قلتي الدومين كان يلاه بادي ما عرفتش واش كانوا بزاف د لي زوفر لا ويمكن كانت المنافسه اكثر وديكو يكون عندك ان ستاج اللي بديتي فيه هادشي هذا سي ان بليس باش انك تقبل في ستاج بالضبط ملي يكون عندك ان ستاج عملت في الدوزيام واخا كيسقسيوك على ديك الستاج واخا داكشي ما كيبقاش يديفلوبي بزاف ولكن راه فريمون راه سي ان بليس كيكون عندك زايد وعاد واحد الحاجه اخرى اللي عاونتني عملت واحد فورماسيون اون لين ما دير لي هذه اللي كنصح بها كلشي فورماسيون في كورسيرا كاين الروينه المهم كاين بزاف كاينين هذيك عاونتني ملي زدت في السي في حتى هي عاونتني في السيليكسيون ديالها حيت انا بي اف او كنت دوزت في فرنسا حيت البي اف او ما جبرتيش السوجي اللي مزيان ماشين ليرنين في المغرب واش كنت ما جبرتي وكان عندي زعما كان عندي هدف ندوزو في فرنسا حيت اصلا كنت مفيزي واحد الماستر انا في العام الاخر ديالي كنت ديجا عامل شوا بريوريتيز من ماستر خصني نكمل فيه كنت مديسيدي انني غنكمل القرايه داكور ما خدمتش واش من ماستر ديكو عملتي هذا واحد الماستر سبيسياليزي بيج داتا اسمه ماستر سبيسياليزي بيج داتا ما بين لانسيماك l'école nationale supérieure de mathématiques appliquées de Grenoble وما بين l'informatique et la mathématiques appliquées de Grenoble وما بين GEM Grenoble École de Management d'accord donc هادو واحد ليكول اللي هي لانفورماتيك باغ اكسيلونس واحد ليكول اللي هي مانجمنت وهنايا شنو كنتو كتقراو كونكريتومون زعما واش كل ايكول كتقرا لكم شي حاجه وي كنا فهمتي سبليتي في السيمانه عندنا 3 ايام في ايكول يومين في ايكول والبروغرام كيبقى ماشي هيدا داكور ومثلا في كل ايكول شنو كنتو كتقراو مثلا جيماجين في لانسيماك كانوا الانتيليجنس ارتيفيسيال ماشي لانسيماك كانت فريمون تكنيك كانوا لي فهمتي اناليز ستاتستيك كان واحد موديول اناليز ستاتستيك هذه فريمون اللي كتفهم فيها لي زالغو ديال داتا ساينس كيفاش خدامين لي زالغو ماشين ليرنين كيفاش خدامين وهذه اللي كيحتاج فيها لاجيبر لينيير والبروبابيليتي اوسي هادو راه فريمون بنادم اللي ما دوزش مبريبا راه كيكون عنده واحد النقص كبير فيهم كانوا دي موديول ديال جيستيون ديال بلاتفورم بيج داتا ادوب وداكشي المهم هادشي دي تيرم ترو تكنيك مي المهم صافي كانوا دي موديل اللي هما تكنيك في غرونوبل ايكول مانجمنت كانوا دي موديل اللي هما بلوس مانجمنت دي سيستيم دانفورماسيون ومانجمنت دي زونتربريز كانت كيفاش كرياسيون ستارت اب كيفاش جيري ايكيب ماناجي اون ايكيب لي ميثود اجيل اللي كاينين المهم الرول ديالك كماناجر حيت ماستر هذا يعني كيوجد داك نوعا ما نقولوا سواء انك تولي اونتربرونور اولا سواء تكون انك تكون عندك واحد كونيسونس تكنيك مي كون ميم تخليك تدخل لي بوست ماناجيري ولا وي بالضبط حيت حنا كانوا معنا شي واحدين معايا في الماستر اللي كانوا كبارين كانوا ديجا خدموا في شي حاجه وعندها علاقه بالانفورماتيك مثلا كانوا ديفلوبور ولا شي حاجه وبغاو يعملوا ريكونفيرسيون وجاو عملوا هذا الماستر هذا دونك ديجا هما عندهم بزاف د كونيسونس وعندهم ليكسبيريونس دوزو دونك دابا هما كيفيزيو واحد بوست ماناجر وي دونك هذا الماستر راه تا هو كيعاونوا باش يوصلوا لهذا و ابخي في الخدمه دابا قلتي في الاول راك مع ناتيكسيس ولكن مثلا واش مثلا في هاد ليكول واش تقدر تمشي غير مثلا في السيكتور بونكير ولا مثلا تقدر تمشي في اي حاجه بغيتي تجبر لي جينيرال شويه ماشي اورينتي كيفاش انت تاورينتي في هذا السيكتور كيفاش انتريساك وكيفاش كاع ديكروشيتي نقولوا الستاج ولا الخدمه ديالك لا المهم داتا ساينتيست راه
انا نقولوا كيخرج يقدر يخدم في اي دومين، يقدر يخدم في اي دومين. خاص طبعا ملي كيدخل في واحد الدومين وكيبقى فيه راه كيكوميلي دا كونيسونس داك الدومين، كيرجع كيفهم الحاجه وكيرجع طبعا احسن من شي واحد اللي عمره ما خدم ديك الدومين. واخا يكونوا مثلا جوج بيهم داتا ساينتيست دوز مثلا 3 سنين بدوز انتربريز ديفيرونت، هذاك اللي في هذا الدومين كيكون فاهم بزاف الحاجات، كيكون كي اكسيليري البروسيس ديفلوبمون ديال شي موديل، كيكون عارف بلا ما يمشي يسقسي بلا ما الدومين ماشي المهم الدومين ماشي اوبليغاسيون انك تحدد من الاول، ولكن تقدر تفكر فيها. انا كيف جاتني الفكره ديال الدومين بونكير هو كان عندنا واحد بروجي فيل روج اللي كتعملوا اتشيف ماستر سبيسياليزي اللي كتعملوا ليكول مع دي زونتربريز. كانوا بزاف لي بروجي بروبوزي، وكاين واحد البروجي اللي كان انتريسي الناس كاملين ديال لا سوسيتي جينيرال. هذا البروجي كان اسمه لا ميتيو دي دوفيز. كنا باغيين نعملوا بريديكسيون الفولاتيليتي ديال لي بير دو دوفيز، ديال ان مثلا الاورو والدولار شكون فيهم اللي غيكون يساوي اكثر. المهم ليدي هي هادي. انا البروجي انتريساني وعليها المهم كنت تفاعلت له، قرعه جبته فيا وصافي وعملته. هذا كان اسونسيال في السي في باش من بعد هو اللي خلاك بعدا حاب لقيتي راسك انك يعجبك السيكتور بونكار، عجبك السوجي. ابخي هو اللي فتح لك باش انك تلقى ستاج عاوتاني في عملتي ستاج مع ناتيكسيس ولا مع عملت معاهم ستاج ومعاهم بقيت بروجيت معاهم. واذا قدرتي تعرف لنا شنو هي ناتيكسيس، حيتاش كنهضروا على البنك مي كان حنا كتجينا لبالنا لي بنك سوسيتي جينيرال كنمشي كنلقى الكيشي ولا ال سي ال ولا البنك الشعبي. وي سي فري ناتيكسيس ما كان ما كيعرفوهاش بزاف. المهم ناتيكسيس هي واحد البنك دانفستيسمون، دونك هي تبع الجروب بي بي سي او، بنك بوبولار كيس ديبان. المهم الجروب الكبير لا ميزون مير عندها ناتيكسيس اللي 70% ديالها، وعندها كيس ديبان وعندها بنك بوبولار. هادو اللي كيعرفوهم الناس، هادو اللي كاين الكيشي ديالهم، هادو كيتسموا بنك دو ديتاي اللي كيتعاملوا مع لي بارتيكولي مع الناس حتى مع لي زونتربريز. ولكن ناتيكسيس بنك دانفستيسمون كتكون ديجا بنك دانفستيسمون عندها بزاف دي فيليال. كاين فيليال ديال كروند كليونتيل كتعامل مع لي كليون كبارين، مع لي زونتربريز. تريدينغ كيوقع فيها مسائل ديال التريدينغ كامله واقع في ناتيكسيس. كاين فيليال ديال جيستيون دي زاكتيف هادي وكاينه فيليال اخرى جيستيون باتريمون وفيليال اخرى ديال بنك بريفي. المهم هادو ماشي البوبليك غون بوبليك، فهمتي؟ هادو ماشي معروفين الناس كامل. الفرق هو انك ما كتعاملش مع بارتيكولير مي بلوتو كتعامل مع المهم خلي التريدين مي دي زورغانيزم ولا دي زورغانيزاسيون ولا شي حاجه بحال ما كتعاملش بالضبط مع بنادم. وما كرهتش نسولك حتى على النيفو صالير في لا سورتي زعما ديال ليكول ديالكم. زعما شنو هي لا فورشيت اللي كاين مثلا بنادم معاك نقولوا اونطخيا شوياش خدم، شنو صالير خدم؟ ما عملوا لنا واحد الفورشيت في الاخر بارومتر ديال العامين اللي خرجنا. المهم خلاوها مفتوحه ما بين 38 هادشي دونطري ما بين 38 و 47. داكوغ. ولكن رجعوها بالشهر نقولوا ما بين 2400 و 2700 و 3000. داكوغ. ولكن المهم كانوا معنا دي سينيور دونك هادو علاو شويه لا موين. وي ديك نقولوا لا فري موين ديال واحد مثلا ان ديبيتون entre 38 45. داكوغ. داكوغ. وشنو هما لي تيب ديال لي بروجي اللي كتخدموا عليهم في البنك دانفستيسمون نتوما مثلا كايكيب داتا ساينتيست ولا انت كداتا ساينتيست؟ انا بوحدي داتا ساينتيست ليكيب ديالي. انا خدام في ليكيب ديال السيكوريتي. المهم ليكيب ديالي اسمها السوك سيكوريتي اوبريشن سنتر. حنايا كناناليزيو كنديتيكتيو لي ريسك tout ce qui est fuite d'information. المهم هو السوك فيه دو بارتي، فيه بارتي انفرا وفيه بارتي ميتي. انا في لا بارتي ميتي دونك بارتي انفرا لي زاتاك اكسترن فيروسات وديك الشيء، وفي الانترن حنايا في الميتي كنشوفوا الكومبورتمون يوتيليزاتور. دونك خصنا نديتيكتيو اي اكسيون يوتيليزاتور تقدر نوير على ليماج ديال لونتربريز ولا فيها فويت دانفورماسيون مثلا ولا شي فرود. دونك اون غرو نقول ديتيكسيون دو فرود. D'accord.
دونك وهذا الشيء هذا زعما باغ اون اناليز عاوتاني ديال دي دوني كبار ودي زالغوريثم عاوتاني وي الوغ المهم انا قبل ما نجي انا واش هاد الحاجه اكزاكتومون واش هاد الحاجه كانت كدار قبل قبل ما نجي انا ستاج كان عندهم دي كونترول دي زالغون نقولوا ستاتيك كان عندهم دي سوي مثلا هاد لا بيرسون هادي بدا ابلودات قدا 5 الميجا طلع في اليرت هاد لا بيرسون اللي عملت هادي المهم كانوا عندهم دي اف اس كان داكشي انجيرال كانوا تقريبا 99% ديال لي زاليرت كانوا دي فو بوزيتيف دونك الهدف ديال هادشي ديال الماشين ليرنين والمستر ديالي هما انهم يشوفوا واش هاد لا تكنولوجيا تقدر انها ديتيكتي لي سينيو فيبل زعما ديك الحاجات اللي ما كيبانوش مثلا لا بيرسون كتاسيي مثلا اليوم انا من دي ريشيرش على دي سيت دابلود دو دوني ولا غادا نمشي نعمل واحد لاكسيون في لامبريمونت وبعد نمشي نعمل شي اكسيون اخرى وتحاول تقدر تفويتي شويه بشويه هي عارفه الدات ديبار ديالها المهم هادشي كامل ما كانش لي زالغو ستاتيك يقدروا يديتيكتيو وي سي فري دو الستاج ديالي وي انتريسون وهنا عاوتاني عندي واحد السؤال زعما مثلا نقولوا نهضر دابا على الدومين ديال لايتي اون جينيرال زعما بور توا زعما شنو هما اللي كتشوف لي نقولوا لي سبيسياليتي ولا فوالا اكزاكتومون لي سبيسياليتي اللي نقولوا غيكونوا مطلوبين في المارشي اللي مثلا واحد مثلا غايديرو ما يعرف ان زعما سيغتانمون عنده واحد الخدمه افيك ان بون سالير المهم انا كنظن من دابا واحد 5 سنين هكذا ولا نقولوا 7 سنين ثلاثه ديال الحاجات اللي غيبقاو لي ميتي ديال الانتيليجنس ارتيفيسيال كاين بزاف لي ميتي في الانتيليجنس ارتيفيسيال كاين داتا ساينتيست مي با كو داتا ساينتيست ديجا داتا ساينتيست دابا بداو كيبانوا بزاف لي فورماسيون والدومين بدا كيكبر حتى كتجبر دي انجينيور اللي كيكونوا سبيسياليزي في واحد سو دومين ديال داتا ساينس مثال ديال ان ال بي ديال ناتشورال لانجويج بروسيسين تريتمون دو لونغاج ناتوريل هذا اللونغاج هذا هو اللي كيتستعمل تراديكسيون جوجل هو اللي كيتستعمل مثلا اننا كنحاولوا نفهموا الكونتكست ديال اللونغاج هيومان هذا واحد السو دومين ديال الداتا ساينس اللي رجعوا كيخرجوا فيه دي انجينيور سبيسياليزي في هذا الشيء هذا دونك دابا الدومين بدا كيكبر وحتى الخدمات بداو كيتنوعوا دونك كاين وهاد لي فورماسيون هادو واش دي فورماسيون دي زيكول ولا يمكن خصك دير اوتو فورماسيون باش اذا بغيتي تدخل لهاد الشيء هذا تقدر توصل لواحد النيفو مزيان غير بلوتو فورماسيون غير بلي فورماسيون اون لين تقدر توصل لواحد النيفو فريمون مزيان داكور ما نقولوا زعما شويه نقولوا الدومين هرب على ليكول ليكول ما قدراش يتبعوا زعما وصراحه هادشي الدومين هذا جديد لي زيكول باقي كيحاولوا انهم يغاترابيو شويه ولكن المهم في فرنسا كاين واحد ديك الكولتور ديال المدرسه خاصك الدبلوم ماشي فاليدي لك تقدر تجبر مثلا دو كونديدا من واحد البوست واحد اللي ما عندوش داك الدبلوم ولكن اللي هو احسن من الاخر وما غيتقبلش حيت دائما عندك ديك فورماليتي ديال لي زوتو فورماسيون نقولوا مزيان باش دمونتي اون نيفو ولكن ما خصش الانسان ينسى سورتو داك مع ولا فرنسا ابري في الدول الاخرى يمكن داكور من غير الداتا ساينتيست دونك هادوك لي ميتي ديال الانتيليجنس ارتيفيسيال كاين داتا ساينتيست كاين داتا انجينير اللي هو واحد الميتي اللي بدا ماشي دوموندي بزاف ولكن دابا على واحد الدوموند عاليه ولي سالير ديالهم فاتو داتا ساينتيست شنو الفرق بيناتهم الداتا ساينتيست كيعمل المهم كيبريباري لي موديل كيخدم على لا داتا كيوجد لي موديل بور دي بريديكسيون وكي اناليزيون كي ايفاليو الداتا انجينير كي نقولوا كي ادمينستري نقولوا لا بلاتفورم دونك هو اللي هما كومبليمونتير هما جوج كيخدموا مع بعضهم مثلا الداتا ساينتيست خصو يوصل واحد السورس دوني اخر هو غيكريي له دي بايبلاين غيكريي له دي فلو دوني غيقولوا هارمونيزي داكشي كامل هو الاوركستراتور ديال لا بلاتفورم هذا الميتي اللي دابا فريمون مطلوب بزاف كيخلصوا مزيان كاين دي ميتي اللي هما بداو كيبانوا في الفيزواليزاسيون كاين المهم واحد ليكيب في ناتيكسيس عندهم دو بوست غير الفيزواليزاسيون دي دوني دونك المهم هادو كيكونوا في لي زيكيب اللي عندهم بودجي عالي دونك كانهم ديجا عمروا البوزوان ديالهم الداتا ساينتيست والداتا انجينير كيدوزو الفيزواليزاسيون المهم هادو لي ميتي كاين ميتي اخرين ولكن هادو ميتي ديال الانتيليجنس ارتيفيسيال كاين سيبر سيكوريتي هادي عليها الدوموند بزاف المهم انا شويه بين الجوج
حيت انا ليكيب ديالي بحال اللي كيعملوا السيبر سيكوريتي. لي فرود وداكشي. وكنشوف انا غير العدد ديال الناس اللي هضر لي بريستا سورتو لي بريستا اللي كانوا كيجيو عندنا وكيمشيو، راه ليفولوسيون تري رابيد. راه الانسان كيجي عام كيقدر يدوموندي واحد دوغمونطاسيون دو سالير اللي كبيره، يقدر يبدل لونتربريز ودوموند كبيره بزاف. داكور. والثالث كلاسيك ديفلوبور باقي البوزوان سورتو فرنسا. داكور. باقي البوزوان بزاف، ولي زيكول ما قدرش تغطي الاحتياجات ديال لي زونتربريز. عليها كنشوفوا المغاربه بزاف كيتبعوا سورتو في اسمع لازاك وقيلا عاد هادي شي عامين الاخر شنو سميتها برومو ديال الان سي اس كامله طلعات ولا شي حاجه ديال شي فيليير في الان سي اس كامله طلعات. وي هذيك كانت كامله مشات على برا. وي وواحد السؤال هنايا هادي عاد واحد السيمانه هذه شفت واحد لانفو خرجت ديال واحد الكود ديال الانتيليجنس ارتيفيسيال كيعدل الكود. وهنايا زعما السؤال ديالي واش زعما عاوتاني واش هاد الحاجه هذه ما كتهددش لي ميتي ديال لي ديفلوبور ولا لي داتا ساينتيست ولا وي كتهدد شويه كتهدد. المهم هاد القضيه هذه اللي كنعرفها انا هي اوتو ام ال، واحد لوتي اللي خرجته جوجل. المهم انا نهضر في الماشين ليرنين. ابخي في الديفلوبمون ما عرفتش واش كاين دي زوتي اللي كيعملوا، ولكن فورسيمون غيكونوا. هاد اوتو ام ال راه واحد الالغوريثم اللي كيقدر يونتريني دي موديل كيبقى يتيستي بزاف لي زيبر بارامتر. المهم كيقدر بلوز او موان كيعمل واحد البارتي من الجوب ديال داتا ساينتيست. دونك لا كيسيون زعما ليجيتيم هي واش غداو بعدو هادشي يقدر يتبوسا ويغومبلاسي داتا ساينتيست. كاريمون داتا ساينتيست. وي كنظن لا غيغومبلاسي لواحد النيفو، ولكن ما يغومبلاسيش الداتا ساينتيست كامل ولا الديفلوبور بارانولوجي. علاش؟ حيت كتبقى واحد لا بارتي كبيره د لاناليز هيومن اللي خصها واحد لابستراكسيون اللي ما كيوصلهاش لا ماشين. ان داتا ساينتيست ملي كيشوف الدوني كيحاول يفهمهم ويحاول يفهم، حيت ساعه ماشي نفس لي ريغل كيتابليكاو ما بين دومين ودومين سيكتور ولا في نفس السيكتور دي دوني ديال ماشين ودوني ديال ماشين. فهمتي؟ غير اكزومبل عساك لي دوني ديال لي زاكسيون ديال لي زيتر هيومان مثلا كنخدم عليهم انا. نقول هاد الحاجه غتكون بلوس اوتي تكنيك كيستعملوا داتا ساينتيست كو واحد الروبو غيعوض ان داتا ساينتيست. وي دابا لي زاكسيون نقولوا لي زاكسيون اللي كيبقاو يتعاودوا اللي مثلا داتا ساينتيست كيبقى يعملوا مع حيت عنده كاين دي ريغل اللي كنبقاو نعملوهم. كنبقاو نتيستيو مثلا نتيستيو لي دوني، نبقاو نشوفوا دي ديستريبيوشن، كنبقاو نحاولوا نفهموا لي كوريلاسيون. هادو شي حاجات اللي يقدر يعملوا مع الاوتو ام ال. ولكن لا ديسيزيون ديال من حاجه من مثلا داك السوي ولا نقولوا ما عرفتش نقولوا مثلا لي تريتمون من تريتمون ابليكين هاد لا فاريابل باش تحاول انها ترجعها لا بلوز انتربريتابل الالغوريثم. هذه تبقى واحد ديسيزيون اللي خاص الانسان ياخذها. ونفس الشيء الديفلوبر يبقى له واحد لامار. ولكن كنظن بان الانسان خصو دائما يحاول انه ايفولوي او لا غير يترون بلاصه. داكوغ. اذا وي وصلنا للنهايه ديال البودكاست ديالنا. شكرا بزاف زعما على هاد المعلومات المهمه اللي عطيتينا اليوم. شكرا اسماعيل. نتمنى يكون هادشي مفيد. لا طبعا مفيد. وتسناونا في بودكاست اللي ماجي ان شاء الله مع ضيف اخر عاوتاني. السلام عليكم.